في مارس من العام 2022، وخلال معرض الدفاع العالمي الذي احتضنته العاصمة السعودية الرياض، كانت المملكة أكبر الرابحين منه، وتحديداً الشركة السعودية للصناعات العسكرية، فقد وقعت 8 اتفاقيات وصفت بالاستراتيجية، وفي ذات الوقت حجزت مكاناً لها بين الكبار كواحدة من بين شركات الصناعة العسكرية القوية. ففي الواقع هي تقبع في دول تعتبر من أكبر مستوردي السلاح بالعالم، وفي ذات الوقت واحدة من بين أغنى الدول. فمن أين بدأت قصة السلاح السعودي وإلى أين ستصل؟ وما هي شركة سامي القادمة للصدارة؟ خلال ال4 سنوات الماضية كانت السعودية دائما في صدارة الدول المستوردة للسلاح عالميا. ذلك كله يأتي مع ميزانية ضخمة للجيش السعودي، خصوصا في مجال سلاح الجو والتقنيات الحديثة. فخلال مدة قصيرة وقعت المملكة عشرات الصفقات بهدف الحصول على أحدث الأسلحة بالعالم. مع ذلك أدركت المملكة أن عمليات الشراء لن تبقى مفيدة دائما، بل ستصبح يوما ما عبئا على المملكة كونها تكلف مبالغ طائلة للغاية، على الرغم من كونها تصب بشكل رئيسي على تطوير الجيش. ولذلك كان لابد من خطة تجعل من المملكة تكتفي ذاتيا بالتسليح، وذلك ما حدث. فبعدما أعلن ولي العهد السعودي محمد بن سلمان عن رؤية 2030 للمملكة العربية السعودية، كان من بينها تدشين الشركة السعودية للصناعات العسكرية سامي، والتي أسست بشكل رسمي في مايو من العام 2017 لتنطلق رحلة صنع في السعودية للعالم. فالشركة الحديثة اتخذت من ميزانية الدفاع ركيزة للعمل، حيث تستثمر فيها اليوم لتطوير أحدث التقنيات والأسلحة، وذلك من خلال شراكات تعقدها مع عدد من الشركات العالمية. ومن ضمن رؤية المملكة الكبرى، وضع ولي العهد السعودي رؤية للشركة تهدف لتكون من بين أفضل 25 شركة لصناعة الأسلحة في العالم بحلول عام 2030، بالإضافة لتعزيز اكتفاء المملكة الذاتي من الأسلحة عبر الشركة، حيث تطمح الرياض لمد الجيش السعودي ب50% من احتياجاته بحلول ذات العام، وذلك كله بصناعة وأياد محلية بالكامل. وهو الأمر الذي من الممكن أن يوفر أكثر من ربع الميزانية التي تدفع سنوياً على شراء الأسلحة، كما سيمنح الرياض التفوق في بعض الأسلحة التي ستطور حصرياً للجيش السعودي. وهنا قد تتساءل عن الصناعات التي تعمل عليها شركة سامي، وهنا ستجد الإجابة حتماً. تعمل شركة سامي في 5 وحدات رئيسية. الأولى هي أنظمة الطيران والفضاء، وتهدف وحدة الأنظمة الجوية إلى بناء قدرات صناعية مستدامة ومربحة في مجال الأنظمة الجوية، مدعومة بقدرات محلية في مجالات التصنيع وتقديم الدعم والعمليات والصيانة والإصلاح والعمر والتحديث. وأحد أبرز أعمال التطوير التي تقوم بها هي تطوير الطائرات بدون طيار، والتي سبق وأن تحدثنا عنها بشكل موسع في تقرير سابق. والثانية هي وحدة الأنظمة الأرضية، والتي تهدف إلى بناء قدرات محلية للبحث في مجال الأنظمة الأرضية المتقدمة، وتصنيع وإنتاج وتجميع واختبار وصيانة الأنظمة الأرضية، مثل العربات التكتيكية، العربات القتالية الثقيلة، ناقلات الجنود المدرعة، عربات الدوريات الخفيفة، الأنظمة المدفعية، أنظمة الحماية، عربة برية دون سائق. والثالث هي الإلكترونيات المتقدمة، والتي تهدف إلى تعزيز قدرات الإلكترونيات الدفاعية في المملكة لتمكين إنتاج وتطوير المنتجات وتقديم الخدمات محلياً، بما يزيد عن 50% في قطاع الدفاع والأمن. ثم تأتي وحدة الأنظمة الدفاعية، والتي بدورها تهدف إلى تكوين قدرات في المملكة العربية السعودية لتصنيع ذخائر دفاعية وأنظمة أسلحة عالية الجودة للعملاء والمشترين في المملكة وخارجها. وأخيراً تأتي وحدة التقنيات الحديثة،
الهدف الرئيسي لوحدة أعمال التقنيات الحديثة هو بناء وتأسيس قدرات سعودية في مجال التقنيات الدفاعية التمكينية، وذلك من خلال وضع وتنفيذ استراتيجية قادرة على مواكبة هذه التقنيات، جنباً إلى جنب مع الاستثمار في مجال التقنيات الحديثة لتحقيق الأهداف الاستراتيجية والتجارية للشركة السعودية للصناعات العسكرية. كما أسست الشركة الكبرى 6 شركات صغرى تابعة لها تعمل في عدة مجالات مختلفة، وهي شركة المعدات المكملة للطائرات المحدودة، سامي نافانتيا للصناعات البحرية، سامي CMA للأنظمة الدفاعية، سامي L3 هاريس تكنولوجيز، سامي تاليس للأنظمة الإلكترونية، وشركة الإلكترونيات المتقدمة. وعلى الرغم من كونها شركة حديثة، لكن مع ذلك نجحت ذراع المملكة في الصناعة العسكرية بعقد العديد من الشراكات الكبرى. ففي أبريل جاءت الشراكة الأبرز لشركة سامي، وكانت مع شركة بوينغ العالمية، وهي الشركة الرائدة في صناعة الطائرات التجارية والحربية. وتضمنت الاتفاقية حينها عمل الطرفين معا من خلال شركة ذات مسؤولية محدودة، وذلك لتوفير خدمات الصيانة والإصلاح والعمارة والاستدامة لطائرات الهليكوبتر التي تعمل حاليا في المملكة. وفي مارس من ذات العام وقعت الشركة العالمية للصناعات البحرية، أكبر حوض بحري في منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، وشركة سامي، مذكرة تفاهم سيتم بموجبها بحث فرص التعاون المحتملة في مجال بناء السفن العسكرية وتقديم الخدمات البحرية للقوات البحرية الملكية السعودية وغيرها من القوات البحرية في المنطقة. اتفاقيات وشراكات تعقدها الشركة السعودية بشكل متسارع تساعد أكثر وأكثر على الوصول للهدف المنشود بالنسبة للمملكة، وهو اعتماد جيشها على الصناعة المحلية من السلاح والذخائر، والاكتفاء بالتقنيات بعيداً عن أسلحة الدول الكبرى ودول الغرب بالتحديد، ما سيدعمها أكثر في استقلالية قراراتها الخارجية وتحركاتها العسكرية في عدة مناطق. كما ستشكل شركة سامي في المستقبل حجراً أساسياً للجيل الذي كما يسميه خبراء الجيل الحديث من الجيش السعودي، الذي سيعتمد بشكل أكبر على التقنيات والذكاء الصناعي بالتحديد، ليواكب التطور الذي يشهده الكوكب ويرفع مكانة الصناعات العسكرية السعودية، ومعها ترتيب الجيش السعودي ضمن أقوى الجيوش العالمية. فاليوم يحتل الجيش السعودي المركز الثاني ضمن ترتيب أقوى الجيوش العربية، ويعتقد خبراء أن العام الجاري والقادم سيحمل الكثير من التطور والنهضة لجيش المملكة، ما قد يمكنه من التفوق على الجيش المصري الأقوى عربياً. فمع شركة سامي والميزانية الضخمة للدفاع والتطوير، يمكن القول أن الجيش السعودي قد ثبت أقدامه بساحة العمالقة للأبد.